سرح. شنو هذا المنتج، شسمه؟ هسه ادزش صورته. هذا وجيب لي من هذا المنتج مسرح الشعر. يا هو شسمه؟ اسمه لينا البرازيلي. يلا روح بسرعة جيب لي منه. يا بنت الحلال، انت جربتي 50 منتج وماكو فايدة، معقولة هذا راح يفيدك؟ تروح جيب لي منه لا اشفطك بالثقب الاسود يما حابسك. ها عيني، شنو رأيك؟ اويلي، شنو هاي؟ معقولة باستخدام واحد هيك صار شعرك؟ اي عيني، وهاي المحابس مالتك حتى مو بعدين تقول.